10 باللبنه ولا لا؟ انا واحد جاله نازلين بيستعبطوا ويقولوا انت هتكتب كنا 10 باللبنه 10 ولا دانيال كبرنا كنا بنعمل ايه؟ مش بنفضل نعمل كده ونتلخبط؟ نعمل كده مش عارف اي حد مش عارف وبنعمله غلط يسحبوا كل ما هو كده على فكره على بص ما كلمناش مع بعض بس انا اصلا كنت بتنزل تقول امتحان حلو مع حبيبي انا قلت امتحان حلو مش انا قلت امتحان حلو ويا انت واحد سمعت بيقول